واحد من صافي تجي ماما قول لها ما كلاش. شوية الرمان. لا لا، ما والله ما ناكلهم بزوج، ناكل واحد. المهم اخوتي مرحبا بالناس جداد. والله يا خويا ما فيا اللي ياكل، راه غناكل هاد البيمو باش تجي ماما وتقول لها كلات. وكل راه خاصك تاكلي. كياش الجوع؟ حتى انا كتبدا لي السيا 3 ايام، عرفتي معاك شي مريض ما يمكنش، عرفتي ما كاين كدوز ليا برز. ما كدوزش لك. راني ما عندك ما دير. دابا تجي ماما قول لها كلاش وخرج انت من السوق. خاصك تاكلي، كيفاش ما دبر راسك شنو نقول؟ قلت لي خاصك تاكلي. قال لي كولي جبي موت ونص رمانه ونقول لها كليتي. وانا نقول لها عطيني 100 ريال. 100 ريال. قال لي حتى كيتسحبوها بصح كنوضك ب 100 ريال بصح. اقول الصراحة راه بصح. والله يا خويا حنين، خويا حنين بزاف والله، ولكن راه واخا هكاك ما كنبغيكش. شوف غادي ندير لك واحد الكلمات وما غنمشيش. علمتي عليه. نقول لك واحد الكلمات وما غنمشيش. قلت ليه قول ماما كلاش وخرج من هاد السوق، قال لي غنقول لا ما كلاتش وغنبقى في هاد السوق. فروش باسل. دابا عطاني شوية الرمان، شوف قداش غناكل هاد البيمو كامل. هادو الدراري بغا يطيحوا على شي اذاعة ديال اسبانيول، طلعوا في الديكور ومزيان. تا خوتي بيمو اللي غناكل قداش؟ قدك في الطول. بغيت نقول كتضحك عليا على التداول. يلاه خير. عاش ما لصق فيا مزيان، نعرفو هادشي. وانا لصقت فيه ولدنا نلوحوه وغنقول لك كلمات ما غنمشيش. الثالث تحت القى في 10 ديال 3 بار كلشي كليكي. عاش مال. وي عضيت من هنا ويتهرس من هنا. ما مزيانش هاد البيمو، ما خدامش. باروش هاد البيمو ما كبرش بعقلو. اني والله جاي. ما ناكلش لاخر. تجي ماما قول لك نص في الكفتة. هو اللي كليت قبيلة والله، عرفتي من الجوج ما واكل والو. نقول لك كليت. بقيت ضايع مع مو حسين. والله حتى قلت لي خذ ابطال وقول لك لي، قلت لي نعطي 5 ليش ما بغا. ضروري. قال لي، قالت لي عارفه ماما ماشي غتجي تقول لك علاش ما كليتيش وغتسكت. قال لي غتبقى تدوش يطيب عليك راسك وتنوضي تاكلي الثلاجة كاملة. يجيك الجوع، عرفتي هذاك الدواء كيجيك الجوع، عرفتي غيجيك الجوع بالليل كنقول لك. طلع عمرك غتنوضي تاكليهم. والله ما كيجيب الجوع. فقت الصباح كليت واحد ودابا واحد. وراني دابا نضربهم كامل ما كاين لا جوع لا. شي نهار غتاكلي شي جواد ولا شي نهار تاكلي. لا، جواد انا كناكل والله ما كناكل. الله يعطيك تاكل. ها؟ جيهان تبع. ودي هاني والله شاهد. ديالنا. بان حدا. قال لك دعوة عندي صحاب فوكون. والله. عطاتو انه مكملة. تحية لكم. نوض نوض دير هاد الحليب في الثلاجة، نوض نسيتو. نطلبك طيب لي قهوة باردة. لا، كتوحم هادشي، قالت لك الدريهم كباتها. صايب لي ice coffee، انا ديما كنصايبها. ما عرفت كي غيصايب أنا نقول لك القهوة جاوي. جاوب خويا راه حدك. لقاتي يسبوا واحد الخطة، لا بغات تجرب فيهم كيف ما بغات، جيبوا لي بغيت خاصني لا هادي. حيت هو فاش كيكون مريض والله جا كنتهلا فيه. وراه الدريه كتكون حنينه معروفة. يا خويا حنين ينوض يصايب ليا قهوة. جواد راه كتعجل. قال لك كتشبه شوف. دابا نوض. ها انت غتشد جوج معالق ديال النسكافيه وجوج معالق ديال السنيده وجوج معالق ديال الماء، وغتشد ال batteur وغتخلطها مزيان برهوشة خويا. شي وحده نعطيها خويا وجا عطاني خوها، صافي مبقيتش عطيك عبد الله تعطيني جواد. لا صافي. عبد الله طيها غيسطيك. جاود ما عبد الله كيقول لك ضرب بيد وير بالموتور. جاود ما غيقولش لك ضرب بيد وير، غيقول لك عطيني الموتور. عبد الله راك ديما عرفتي كنجي كيصدع ليا راسي. لا محسن لا جاب موتور كيقول لي ضرب بيد وير، خرجت انا موتور ضرب بيد وير، جا عندي انا في الطوموبيل ضرب بيد وير، عرفتي راه كيدوه. وانت بعدا كيخاف كيقول لك ضرب بيد وير، جاود ما يقولش لك ضرب بيد وير، يقول لك عطيني الموتور نضرب بيد وير. ولا ساقو يدي. لا ماشي عاد سلوك جي اكس ولا المير، لقيت انا ايسونس كنا خرجها جدا. ما عرفت. شوف انا مش نفهمش في هادشي، فوتوني عليكم انا منين مرضي. حقا ما كنتش كبح شبعونا البوليس. لا البطل كيقولوا فرحان. قال لك جاواد قال لي دايزه. عرفتي فين كوباكابانا؟ قلتها لي صافي. واحد البوليس يدفل على محسن ما شدوش، عارف راسو ما غيشدوش ويدفل عليه. جابها لي في الجاكيطه، جابها لي في يدي. نعم انا هكاك رجع لي. عرفتي كي غاديين وما تابع، عرفتي كي غاديين. قال لي كتبيعي من العجل. خلينا الغبرة وراك. سمعتي اش قال لي جواد؟ لا قلت لك انا هكاك رجع لي، هو يقول لي انت ما كتبيعي من العجل. رجع ليه عرفتي غدير لك موطورك للخبره، غيبقى يتسنى موطورك تما واحد هاد 4 شهور 3 شهور. ما حنا على فاهم، ما حنا على فاهم بحال انا اللي قلت له الخبرة. انت شاد العابد اللواء يجويك على 4 عقلش انا هاد الاجوبة. خرجت لي هاد اللواء يويك كلوة، داكشي اللي الشارفات كتقولي لي الوالدة ديما. ماشي الويك كلوة، كتبقى تقول الويك على 4. يويلك الكلوة كتقولي ناري عرفتي ولد عندي شي دعاوي ناري. ترابي والله حتى كترابي وحق الله. برهوس والله تجي تيفوش عليا كون ما تصرش. انا كنت عرفتي تصرف الخير. سعداتك خارج الصنف نطلعو السطح جواد. طلعني السطح عافاك اخويا. ما بغيتش نريح انا نطلع السطح. دابا طلع معايا ولا لا؟ والله جا نشوف الجو كيدير ونهبط. الجو زوين مزموط الحال. وانا نطلع السطح. مبقيتيش مريضة بطل. لا غيديني خويا. ورايح خويا ظريف. غيضربك البرد غيزيد عليك الحال. خويا ظريف. ظريف. فين نريح نوض اخويا ديني. كاينش البرد. نطلع بوحدي ياك. ما عميش ما زحفتش. امك فاش كتكون مريضه وكتخرج للزنقه تسخر وكتعطل. باقا بصحتي ما عيبنيش ما زحفتش. لا لين على شي واحد. بقى انا كنصرف عليكم. كتقول لك لا لين على شي واحد. كتقول لا بغيت ليا شي موته اللي ديني ما تعذبوني ما نعذبكم. اشرف خويا شكرا. الرمانه وجي ماما كلها راه بكلات. لا عرفتي كنتفكر الرمانه، كنتفكر الهرسه ديال الدري ورا ليا قبيلة ما يمكنش. كرسيه. عطيني شوية. يلا خويا كملوا 10 هكا كلشي استافد، كلشي استافد. لا مازال ما كملاتش. ما كعرفتش اليوم ما طلعش لي النجمة، النجمة طلع لكم نجمه لتحت. كلشي هود في 10 ديال 3 بار، كلشي كليكي عليها. ديرت شي حاجة. عطاني شوية الرمان وتجي ماما نقول لها كلات. لا ما ناكلش معاك نص، عطاني شوية. كلشي انا كنشوف خوتي اللي كتهبط انا كنشوف كطلع لي السميات ديالها. لا ما بغيتهاش ياع. شي حاجة اخرى وشوية. عطاني شوية الرمان وبيمو تجي ماما نقول لها كلات. لا صافي اقول لها ما كلاتش. بعد مرتين. يلا واخا. عطاني بيمو شوية الرمان صافي. لا. هادشي الزنقة كتصفر خاوية.